Killer. السلام عليكم خوتي خياتي، ان شاء الله تكونوا لاباس انتي كاع وكلش، ومرحبا بكم كالعادة في فيديو جديد. فيديو اليوم يا خوتي خياتي راح نعرفكم بالرئيس الجديد تاع مالي. eh oui يا خوتي، احتللنا مالي، c'est bon خلاص، مالي تاعنا راهي في الجيب خوتي. المهم نعرفكم بالرئيس الجديد فيردينيو الذي زلزل التيك توك كامل، زلزل الشعب، زلزل القنوات الرسميه، زلزل دولة مالي كاملة خوتي، زلزل معها مالي، النيجر، بوركينا فاسو. درنا الرعب للدول المجاورة كامل، ولاو يخافونا بسبة واش؟ فيردينيو طلع لنا السراول قدام الشعوب والقبائل خاوتي، بقبضه من حديد هو و500 واحد يتفرجوا فيه، احتل دولة باسرها، دولة كاملة. اللي ما يعرفش هذا فيردينيو نوريكم فيديو قديم قديم، ما كاش اللي ما جابوش في حياته. اذا ما شفتوش يا خويا غير اخرج من الكهف لك عايش فيه. Verdino représentant discussiona Tatrick Record. الا مش هذا الفيديو غير رجع على روحك، ما راكش عايش في الجزائر، بالك راك عايش في كاش قارة واحدة اخرى، ولا راك انسان من الماضي، ولا كاش كهف عايش داخله، غير اجري déjà خلاص. صاحب المقولة الشهيرة خوتي، اذا ما عرفتوش هذه المرة قريب غلط قلتها، ممنوعة في اليوتيوب. صاحب المقولة الشهيرة. راك تشوف في راسي هنا، هاك يدخل، هاك يدخل وريد راسي تاعو، صدقني الراسي تاعو، انا اهل الشاقور والبيكادور. هي ماشي مقولة واحدة، مقولات بزاف. الراس يطير، هاك يدخل، واهل الشاقور والبيكاتورز. اذا ماكش سامع بالمقولات هذه صدقني ما راك جزائري خويا، انا نكاشي لك تبين باللي من مالي officiel. ايه وين كنا يرحم بابك؟ نسيت. ايه تفكرت، كنا في like subscribe. اذا ما راكش مشترك معنا خويا شغل، اذا راك جديد هكذا، واذا راك من الاقدميه الاوائل يا خويا بارك الله فيك، انت les hommes وانتي يا اختي، ونحبكم كامل كاع كيما راكم خاوتي، كامل نتوما خاوتي كامل. سمعتوا بالبلبله اللي صارت بين مالي والجزائر، طائرة المسيرة وطيحناها، والازواد وشكون هما وين بلاصتهم. المهم كامل هذا الشيء حكينا في الفيديو اللي فات. mais دوكا يا خوتي خياتي هذيك الحرب خلاص، قال لك c'est bon. فيردين شيكور فيردينيو، ولا نقول لك حاجة، فخامته فخامة فيردينيو قام باحتلال مالي وحده خوتي في التيك توك، وبدون ان يحرك ساكن في ال chambre تاعو خوتي، قام باحتلال مالي ونهب ثرواتها. لا عندكم والله ما نهب ثرواتها فيردينيو، ناس ملاح، قال لهم نسقم لكم البلاد. Soyez le bienvenu, mes frères des Maliens. Je suis le nouveau président de Mali. ها شتو تاكدتوا دوكا؟ Moi, je t'inquiète. Mon peuple malien, je te ouvre l'école, je te ouvre l'université, je te donne le manger, manger bien, je te donne صرف. يا عم بالو الشعب المالي قاعد يطلب مساكن، قال لهم نعطي لكم الصرف، وطالهم الحرية خوتي، طالهم حرية الاقتراح، قال لهم تفوتوا عليا. إلا جبت 10 000 جبت معك واحد نزودها لك ردها لك 10 000، جبت ثلاثة معك يفوتوا عليا نعطيك 15 000، البز نعطي 1000. اه فيردينيو قليله، وين راه البز اللي شد لك 1000 فرانك؟ ما كاش 1000 فرانك ولات ما تقضي والو. ها وانت فيردينيو ديكتاتور، باين بلي ديكتاتور خويا، تهلا في الشعب المالي ماكش متهلي تا واش بيك خوتي. من التالي تبان لي بلي راه يعيشهم بالتكبيس، انا نقول لك. Je tombé. Ça va ولا مشي ça va؟ Je suis le nouveau président de Mali. اه خوتي شفتوا الفيديو هذا ثم يبان كان فيديو عادي تاع فيردينيو normal عادي، فيردينيو يتحرش بالشعب المالي، فيديو هزلي. تامنوا باللي هذا الفيديو لحق للشعب المالي والشعب المالي بدا يخاف، عم بالهم كاش général ولا كاش قائد ناحية ولا مانيش عارف. وصلوا وين حكاو على هذا الفيديو في الاخبار تاعهم وفي قناة رسمية خوتي. Et suite des réactions toujours après la destruction du drone malien par l'Algérie, un pays qui a bénéficié du soutien du Mali pour son accession à l'indépendance. Nous avons approché le président du parti pour l'intégration et la souveraineté, Boubacar Bokoum. Il est interrogé par Timoko Konate. Soyez le bienvenu, mes frères les Maliens. Je suis le nouveau président de Mali. Moi, je t'inquiète. Mon peuple malien, الشعب المالي كله خايف خاوتي، كامل خايفين الجزائر راح تحتل، فيردينيو يولي رئيس، نص خايف ونص صح فرحان، ماشي كامل عندهم حب الوطنية، راكم عارفين. نفس الشيء كيما في الجزائر خاوتي، كاين اللي يحب بلادو وكاين اللي ما يحبش بلادو، كيما راكم تشوفوا خوتي في المناظر هذه. السيد ولا ترند في مالي، ولا معروف اكثر من اميغو تاعهم، وكيما راكم تشوفوا خوتي خياتي في المنظر هذا، الرئيس الجديد لمالي ولا فخامته يتقاسم في المناصب مع الشقيق الشيحه. انا تاخذ رايي لعباك ministre de la justice، عباك شكون ندير؟ شكون؟ اوبرا. اوبرا، اوبرا، اه مليح. مليحه، عجبتك هذه؟ اوبرا. Ministre de la justice يضل هو في اعراض الناس ويحكي. والله ça y est، والله نديروه. نديروه، نديرو اوبرا. نديروه خويا، هو نديروه، وان شاء الله، ان شاء الله، ان شاء الله هذا الشعب المغبون مسكين على نطوروه. بالك لازم لنا ministre تاع les affaires étrangères. هذاك هو اللي لازم يدير بين، هو اللي يدير ال communication بينك وبينهم. لقيته، لقيته. شكون؟ لقيته. شكون؟ مانوك. مانانوك. واه. Bonne question. مليح وزومبلا. كيما سمعتوا خوتي خياتي في الفيديو، وزير العدل راح يكون اوبرا، ministre des affaires étrangères normalement وزير الخارجيه ولا مانيش عارف، قال لك راح يديروا نانوك خاوتي انتيك في الشباب، عبالك راح يريقل لهم مالي، لو كنت تصدق له يريقلها خاوتي. ما عندي حتى شك في المريض، قصدي في حضارته، فخامته الرئيس المحنك فيردينيو، بدون شك راح يريقل مالي. هيا هكاك كي شاف الشعب المالي خائف ومانيش عارف، قال لهم ما تخافوش مني، انا نسحق منكم غير respect برك. Mon peuple malien، ما تخافوش مني، غير قدروني، عطوني غير القدر تاعي، يا تبقوا président كيما انا، يا غادي نشبعكم، غادي نسكنكم. متواضع انا خويا، متواضع. انا نطلب منكم غير الوقر ونطلب منكم هذيك ال manifestation وخرج ودير، ça y est، c'est fini، ما بقاش. يطالبوا بحلول الرئيس. الحلول كاينه ان شاء الله. خلوني نقدم انا الوزاره نتاعي ونقدم البرنامج نتاعي، وقلت لكم البرنامج نتاعي. انا باقي من ولايه باش تكمل كاع. ما باقيش بزاف خويا، ما باقيش بزاف بزاف. ان شاء الله، ان شاء الله على ربي، نتمنوا كي نكملوا مع مالي نروحوا للمروك، نشوفوا الاوضاع تاعهم تما ثاني، الشعب المغربي ثاني يسمعني، نحررها كاع ان شاء الله، ان شاء الله. اسمعوني خوتي، نطلب منكم غير الوقر، قادروني، وانتم خوتنا المغاربه، غادي نولي ان شاء الله ونخرجكم من هذه العبوديه، والطوابير ما يبقوش، العيد نشوف لكم صرفه، بالك تعيدوا ان شاء الله، يعني نشوف لكم بالك تعيدوا. يعني راني غادي نتصل بعمي تبون، نقول له ودي عاونهم بشويه تاع ريسان تاع عيد. ما تخممش خويا، غير ما تبكيش، غير قادرني وراني هنا خويا، je suis là بالطويله. اي والله، دوك يجيب لنا العيب مع المراركه يا خويا فيردينيو، اقصد فخامته، ماناش حابين نتفضحوا قدام المروك يا المراركه، يفهموا اللغات تاعنا يا خويا. غير خلينا مع مالي، نفريوها مع مالي، ومن بعد نروح لبوركينا فاسو وهذيك اسمها النيجر، مانيش حابك تثقبها، راح يفيقونا على بالك. ايه تفكرت، هما في ميسكم عم بالكم فيردينيو هذا كاين غير في الجزائر، ما في مالي كاين خاوتي، يا عندهم فيردينيو تاعهم ويدير الخلاع كيما فيردينيو تاعنا، شغل جاي يشبه له ثاني شويه، بصح انا واش شفتو رايح شويه في cute. Denkɛnin, n'i ye denkɛnin ye kuma la dɔrɔn, a bɛ to k'a kɔfilɛ, k'a kɛrɛ lajɛ, dɔw ta b'a kɔnɔ. N'an bɛ kuma, an b'an tilen de k'a fɔ i tɛ se ka fɛn fɔ an ye. I bɛ se ka min fɔ an ye dɔrɔn, a i ko man d'an ye, o y'i kungo de ye, i ka barama ju sɔgɔ, ne tɛ s'i fɛ yen. ياك مش علينا خوتي، ان شاء الله برك ما يكونش علينا. اللي يفهم اللغه الماليه يفهمنا خوتي، انا ما راني فاهم والو. المهم هو نفس الشخص خوتي، غير هذاك اسمه فيردينيو والاخر اسمه بوبولا، mais فيردينيو تاعنا يخوف شويه خوتي، يخوف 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 شويه بزاف، خير من تاعهم، خير من تاعهم بوبولا هذا. المهم خوتي خياتي، واش راح نقول لكم، وصلنا la fin تاع هذا الفيديو. كالعاده بلا ما نوصيكم، اذا عجبك الفيديو like، اذا ما راكش مشترك معنا خلي subscribe وخلي لي في التالي commentaire خوتي. I love you so كاع.